shit. أحمد. أنا آسف بس ما بدي أسوي لها أي شيء الحين. لازم تكون شجاع. بنتك. بنتك كل شيء لك. بدونك هي بتموت. مرتي يوسف. مرتي الحلوة. أحمد. أنا آسف. بس إذا الشرطة يجون يشوفونا إيش بنسوي؟ كل شيء اللي بيصار بيكون حق ولا شيء. ما أقدر أعرف يا يوسف. ما أقدر. أحمد. احنا ما عندنا اي اختيار بس انا وعدت ابوك ان انا بساعدك يعني انا بساعدك شوف خلينا ندفنها ننظف السياره ونشد الحدود هي تحتاجك اسمعني لازم تكون شجاع اوكي المكان مره كبير نقدر ندفنها هناك وين انت اوكي هاني اوكي اكيد اوكي نعم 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 اوكي يلا ماي شنو؟ جيب لي ماي للجثة جيب لي ماي هسه يلا يا أحمد ما عندنا وقت ما عندنا وقت حق الدعاء يلا نمشي وإذا حال شافنا أرجوك مارتي هسه توفت خليني أغسل الدم من وجهها يا أحمد حبيبي يا أحمد اسمعني ما عندنا وقت قوم يلا احفر احفر يا أحمد احفر ويش اللي احفر؟ مع يدك يا أحمد قوم قوم يلا احفر أحمد قوم قوم روح جيب بنتك أنا بحفر روح شكرا يوسف أمل راح أسميها أمل حلو الاسم مرة حلو يوسف تقول بنتي تعيش؟ أحمد اسمعني طالع فيني طالع فيني وأنا أكلمك اسمعني أنت بتهتم في هذا البنت عشان أمها ما ماتت بدون سبب فهمتني؟ فهمني ولا لا؟ أوعدني أوعدك Thank you.
ترفع راسها بس شوية، لا تعور رقبتها. هذا عيون أمها. الله يحفظها. لا تخلي أي شيء يضايقك، لا تخلي أي شيء يضرك. اللي يحب الله يفتقد ولا شيء. لا تخلي أي شيء يضرك، لا تخلي أي شيء يضايقك. اللي يحب الله يفتقد ولا شيء. الله أكبر.